فول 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 فول، هيا فول فول فول. 3 سنين هذا جبتهم لي في نفس السؤال. 3 سنين معناها اللي صاروا من الانتقال، نقولوا نحن، بتاع الثورة هذه، برغم اننا ما نفهمهاش الموضوع هذا. الكبر زاد، اللي كان كبير زاد كبر، والمزمر زاد مسكين طاح كما قبل، اعظم من قبل. هذا اللي نقيمه لك انا، هذا حسب رايي الشخصي. لحظات بعد ذهاب بن علي أطل علينا عبد الله القلال الذي اقترن اسمه بالتعذيب، ومحمد الغنوشي وفؤاد المبزع، الذين حاولوا أخذ المشعل يعني مباشرة بعد ذهاب بن علي، بناء على الفصل 56 من الدستور ثم الفصل 57 من الدستور. واعتبارا للتعذر على رئيس الجمهورية ممارسة مهامه بصفة وقتية، أتولى بداية من الآن ممارسة سلطات رئيس الجمهورية. يعني حتى يوم 14 و15 جانفي النظام أعاد تجديد نفسه في ثوب جديد من خلال تلك العملية، الفصل 56 و 57. ما الذي حصل؟ الذي حصل هو أن شبيبة هذه المنطقة، وخاصة شباب منزل بوزيان وشباب القصرين وشباب هذه المنطقة التي انتفضت أول مرة، أحست وأن يوم 14 جانفي بالليل لما أطل علينا الغنوشي، النظام يعني حاول تجديد نفسه وحاول إعادة ضخ دماء جديدة. من وقتها حسينا أنه الثورة ça y est بدأت تسرق وكانت ثم القصبة واحد. كيفاش كانت القصبة واحد؟ اي بالضبط، خاطر معناها في جانفي، معناها بعد 14 جانفي direct، الاولاد هنا في منزل بوزيان تكلم ولد قال خلينا نعملوا حاجه معناها فيها l'innovation، معناها حاجة معناها مبتكره، معناها حاجة جديده. مثلا قلنا له قال مثلا نمشي للقصبه، مش القصبة اساس، قال نهبطوا نص العاصمة على رجلينا. داولناها في ليلتها، ناقشنا فيها كذا. والله وقتها في ال période نتاع نعسوا على اللحوم وكل شيء، مش عاين العافيه، وخاطر وقتها شتاء، مش عاين العافية بالحطب وكل شيء. هي عاد شبيه نمشوا للقصبه، نمشوا لتونس على رجلينا، العاصمه، نهبطوا العاصمة على رجلينا. الصباح خرجنا مجموعة يمكن راهم ما يتجاوزوش 50، معناها مجموعة من الشباب اللي كان فاعل في الحراك، اتجه في الطريق نتاعو على رجليه لتونس العاصمة. وصلنا المكناسي، بدات تلتحق الجهات المكناسي، بدا نعبوا، بدا ال foule يكبر، بدات مع المجموعة تكبر. من بعد وصلنا للرقاب، بدا عدد مهول، جاء الاعلام، بدات الاعلام يتصل وخلط باش يصور. بدات فتنا القروان، لقينا الحاكم بك الاشارات الحمراء وينظم لنا في الطريق باش تعدوا، ال militaire كيف كيف، معناها مسكر الطريق باش القافلة تتعدى. بدات القافلة تكبر، وصلنا لتونس، معناها ما كملناش على رجلينا المسافة كامله، يمكن رقبنا على رجلينا من بعد. معناها هي معناها كانت رمزية معناها الحكاية معناها. مشينا القصبة، بقينا صحيح تمرمدنا في القصبة، تمرمدنا كيف الناس يقول، طيحنا، نقولوش طاح نظام كامل، طاح شوي من النظام. في الوقت هذاك انا كإنسان عديت مدة كبيرة من حياتي متأثر بالأدبيات الأناركية والتحررية واحد، عشت حالة متاع لا سلطة، انعدام السلطة بالمعنى السياسي للكلمة، وتواجد وبزوغ نوع من السلطة المشتركة ما بين الناس كلنا. نذكر ال période هذاك فرد الوقت العباد ال feu ما يخدمش والعباد تمشي وتحترم في الكود نتاع الطرقات. نذكر فرد الوقت العباد تجيب في الماكلة وتوزع فيها بلاش. نذكر فرد الوقت كيفاش العباد تنظم في الدخول والخروج، نذكر فرد الوقت كيفاش انه باش تخرج وثيقة ولا باش تخرج قرار ولا باش يخرج مطلب، بما انه حراك لازم يكون فما مطلب، الا ما تلم الناس الكل ولا ما يدوروا دورات على خير. Ça c'était extraordinaire. نتكلموا على قصة شباب يحمي في الثورة نتاعو، نتكلموا على جرافيتي في الحيوط كلها شعارات نتاع ثورة، تصور نتاع ثورة، نتكلموا على محلى القعدة على المية ومحلى الربيع ومحلى الثورة التونسية تلم الجميع اللي كانت لمتنا وكل شيء، لأن كان عندنا مشروع موحد هو استكمال أهداف الثورة. فهمتني؟ إذا نتكلموا على القصبة، نتكلموا على خيم اللي كانت موجودة، نتكلموا على حصص التعارف ما بيناتنا نحن الكل، على حلقات النقاش اللي كانت تصير. إذا نتكلموا على القصبة، نتكلموا على 7 متاع الصباح الناس الكل تقوم على النشيد الوطني ونشدوا الصف الناس الكل على الطابونة وزيت زيتونة والعظم الناس الكل مع بعضنا. نتكلموا على القصبة، نتكلموا على لجان التنظيم اللي كان، على الخلايا اللي كانت ناشطة لهنا وكل شيء، على حلم تاع ناس حلموه في طقس بارد لكن احلامهم كانت سخونة برشا. C'est une expérience à vivre. هل اني l'expérience هذه حقت حاجة غير النسيج اللي صنعته، حقت سقف عالي اخلاقي. عندنا حاجات اخلاقية واضحة كما دم الشهداء، كما العدالة، اللي ما يعجبناش فيهم نلقاو هكا ولا هكا، وحتى ماهوش هكا ولا هكا نرجعوا له السقف الاخلاقي. Il se trouve obligé quelle que soit la tribune اللي يمشي لها، في اجتماع، في conférence، في تلفزه، في مجلس، في الفضاء العام، كل سياسي مجبر بالسقف الاخلاقي هذاك. Ce qui est une avancée en soi. هل انه l'avancée هذه suffisante؟ لا. Elle n'est que nécessaire. قصبة واحد والقصبة اثنين حسب معناها من سنة الشباب، فهمت؟ بالطبيعة فشلوا، قصبة واحد وقصبة اثنين فشلوا، فهمت؟ خاطر كما تشوف قلنا معناها باش يجي مجلس تأسيسي هذا، فهمتني، ولا باش يشوف حل للبلاد، لا بالعكس زاد غرقت البلاد، فهمت؟ تشوفوا طلبوا المجلس التأسيسي باش يحكوا على الشباب اللي ثار، الشباب معناها، فهمت، تلقاه روحه معناها لصقوه على حيط، فهمت؟ donc القصبة واحد قصبة اثنين فشل. أسباب شو نقول لك؟ أسباب يا طحان. صار اعتصام القصبة واحد وصار اعتصام القصبة اثنين. اعتصام القصبة اثنين صار فيه خطأ كبير ياسر، لأنه وقت اللي تشوف فؤاد المبزع يتولى رئاسة الجمهورية، وتشوف محمد الغنوشي يرأس رئاسة الحكومة، بقت نفس المنظومة اللي هي بدها تحكم. هذا كان خطأ كبير من النخبة السياسية، أن ما وصلتش الحركة نتاعها وأنها ما خذتش على عاتقها باش تشكل حكومة ثورية. حكومة ثورية هي تنبثق على الأقل من الجهات وتفرز قيادات واضحة للحركة الثورية. صدقت اللي فما possibilité التوافق على حكومة شابه وعلى وصدقت اللي فما بوادر نتاع بدء تجارب محليه ولا مركزية وغيره. صدقت بمعنى شفتها تخش عليها في ساعة تتعمل، بينما بمنطق الاشياء وبمنطق التاريخ هذوما شوانط تحلهم انت وال force d'accélération وقت اللي تحلهم على 5 سنين على 10 سنين. دعني أقول لك أنه همسنا إلى بعضنا نحن أنه لابد من اقتحام الوزارة ولا بد من تنصيب شبيبة، فكانت الضربة الاستباقية من خلال ما قامت به القوى الإصلاحية المعتدلة. ونتذكر جيدا أنه ذلك الاسم الطويل لهيئة بن عاشور، الهيئة العليا للإصلاح السياسي والانتقال الديمقراطي، و جاءت هذه الهيئة هيئة بن عاشور، وحاول احتواء بعض العناصر الأفراد وبعض الأحزاب وبعض القوى الإصلاحية المعتدلة من خلال هيئة بن عاشور. الضربة الثانية هي ما قامت به الهيئة الوطنية للمحامين، وتتذكرون جيدا تلك الخيام المنصوبة. والهيئة الوطنية للمحامين كان يؤسس الخيام زملاء محامين ينتمون إلى الاتجاه الإسلامي، إلى حركة النهضة، وحركة النهضة هي قوة إصلاحية معتدلة، هم يقولون هذا. أيضا لا ننسى الاتحاد العام التونسي للشغل، الاتحاد العام التونسي للشغل أيضا من خلال عناصره البيروقراطية حاولت فرملة هذا المسار الثوري، وكفى أيتها الشبيبة، كفى استهتارا، هذا ما قالوه، وكفى همجية، عودوا إلى منازلكم ونحن أولى بهذا الأمر وسنذهب إلى الانتخابات. ونفس الأمر كان بالنسبة للهيئة الوطنية للمحامين، لأنها كانت عبارة على غطاء لحركة النهضة. آنذاك الهيئة الوطنية للمحامين فيها أسماء معروفة، هي عبارة على غطاء لحركة النهضة. والاتحاد العام التونسي للشغل هو كان عبارة على غطاء وواجهة للتجمع الدستوري الديمقراطي. أليست القصبة اثنين القوى التي قسمت ظهر القصبة اثنين هي نفس القوى التي تمثل الأغلبية الآن؟ هي نفسها، ولكن بعناوين وبمسميات مختلفة. وانجر عن عملية الإجلاء حصول بعض حالات الإغماء بسبب استنشاق الغاز المسيل للدموع. وكان المكتب التنفيذي للاتحاد العام التونسي للشغل دعا المعتصمات والمعتصمين بساحة القصبة إلى اليقظة الدائمة لمتابعة الإصلاحات التي ينتظرها الشعب عبر تشكيل لجنة وطنية من بينهم تتألف من نواب عن جهتهم، ضمانا للتواصل الدائم مع المعتصمين من ناحية، وكآلية تعتمد في التفاوض مع الوزارة الأولى بتأطير من قيادة الاتحاد من ناحية أخرى. الأحزاب، اتحاد الشغل، مع كل ما عندي مسؤولية كبيرة برشا في وصل معناها خاطر معناها كانت معناها داعم من السلطة، حتى معناها وهي غالطه كانت معناها داعم كل شيء، وما ثماش معناها لم تنصر مع لقضايا الشعب. يعني من اللي كانت شعاراتنا في القصبة محلى الثورة على محلى القعدة على المية ومحلى الربيع، محلى الثورة التونسية تلم الجميع. ولينا نسمع في شعارات من نوع تونس ليك، تونس ليا، تونس دولة لائكيه، ونسمعوا الشعب مسلم ولا يستسلم. بدينا بالصراعات هذه، وبدينا روجونا على اساس انه الصراع الان اصبح صراع هووي. روجوا لتونس انه تونس تعيش ازمة نتاع هوية. شكونكم يا شباب؟ انت مسلم، انت شيوعي، انت علماني، ما يهمش اهداف الثورة. شكون مش يشد هدف الثورة؟ الشيوعي اللي يكفر بربي وكل شيء، ولا المسلم كان متطرف، ولا فهمتني كيف، ولا كاللائكي عبيد فرنسا. دخلنا في متاهات التخوين وابتعدنا عن الأصل المشروع، هو بناء وحدة شبابية قادرة على أنها تدافع على أهداف الثورة اللي كانت تمثل جميع التونسيين بمختلف شرائحهم الفكرية والأيديولوجية. لكن هذا للأسف لم يحصل. استطاع المال السياسي واستطاعت بعض الأحزاب استقطاب الشباب الفاعل، إما دخلوا عن طريق الأحزاب، إما شاركوا يعني في تمثيليات شبابية وكانت متحزبه. القصبة اثنين اللي هي بدات avec les bonnes intentions de jeunes qui voulaient زعما tirer la leçon من قصبه واحد، ننظموا وعندنا اكثر تنظم وما غير مندسين وما غير غيره. ما ننساش الدور نتاع الهستيريا الجماعية كيف في الوقت هذاك الناس الكل خافوا من المندسين، كنا مندسين في بعضنا. الناس الكل ومن نفس نظرة دونية للمواطن التونسي للروح، صار تفويض لتشكيلة الأحزاب اللي ساندت وكذا، اللي هما وقت اللي تربطت خيوط المساندة بتاعهم قصبة اثنين، خاطر هي مجموعة مش شباب بادرت بقصبة اثنين، وصار توريط الأحزاب عن طريق أصدقاء من الشبان نتاع الأحزاب. تو احنا دافنين مع بعضنا وورطناهم، مش باش يجيو يحكموا فينا ويقولوا لنا شنو هي المطلب اللي هي ثورة قائمة ضد مصالحهم، باش نبدا واضحين. عاد فجأة من اللي كنا ماشيين مع برشا في انه عندنا رفض واضح ونحبوا نفتحوا افاق اكثر منه نطلبوا اسامي معينة، فجأة تك تأسيسي. وتنظف الإدارة وتنظف القضاء وتنظف كل الأجهزة وتحضر لانتخاب مجلس تأسيسي ينتخبه الشعب، والمجلس التأسيسي هذا هو اللي حقا ينجم يكون عنده شرعية وأنه يعمل دستور جديد للشعب التونسي، الدستور اللي تعملوه انتوما وتشاركوا فيه انتوما. بالنسبة لتو مازالوا رافضين، قاعدين نتحاوروا معهم جماعة حتى من المحامين مازالوا رافضين باش يروحوا لديارهم. خلي البلاد ترجع تخدم normal وخلي الناس الكل تشد بلاصتها تخدم واحد. بالله ما تقص حتى شيء، معدي على ال direct اللي الاوضاع الراهنة اللي توا في النهج هذايا، وعندهم الامن اكثر من نص ساعة راكحين وربي راكحين يستنوا فيهم، هاجموا عليهم. ايوه تسرع غطي وجوهكم. كيف ننظر إلى المستقبل؟ هل نبقى مجرد مجموعة احتجاجية تأتي في الشوارع وتفرغ شحناتها في شعارات وفي اعتصامات، ثم تعود إلى البيوت وتتولى توزيع الصور عبر الفيسبوك والتويتر وتحس وكأنها أحجزت المهمة الثورية؟ أم هل لابد من التنظم فعلا؟ وإن كان هناك تنظم، هل هذه الشبيبة مطالبة أن يكون لها نقطة ارتكاز دولية؟ لازمنا نفيقوا بعضنا. أول حاجة فما 4 سنين قبلهم سنوات أخرى، نحن نحكي على قطاع من الشباب الناشط واللي حامل لهم تونس وغيره وغيره وغيره، هذوما يعرفوا بعضهم بالخبرة أكثر من 4 سنين تو. ما يصيرش تتحط ثقة، ما يصيرش تتحط تقسيمات الأدوار واضحة، ما يصيرش نتعلموا on critique les positions بأقصى الكلمات، أما الأفراد اللي تعاملنا معاهم يبداش مشى البلاصة الفلانية والبلاصة الفلانية، لازم نكون قادر نتعامل معها غدوة وبعد غدوة وبعد غدوتين، لأنه تغيير طبيعة المجتمع التونسي تتطلب عمل مش شوية الكل. Ça demande un transpartisanisme. Transpartisanisme معناها تجاوز المنطق نتاع تجاوز منطق الأحزاب. أي مشروع سياسي لازم يكون فيه ما يسمى بعربي السياسة. لازم عندك يعني أنت شباب، لكن لازم عندك مجموعة يعني من المفكرين، مجموعة من الخبراء القانون، هم اللي أتروك ويعاونوك في أنك تسطر الخط السياسي نتاعك. وبالطبيعة لازم يكون عندك زادة تفرض تمثيلية داخل مجلس النواب، لازم تفرض يعني ما يعني تفرض تكون عندك مجموعة من المبادرات اللي تستطيع أنك تنافس بها، خاصة مبادرات سياسية أو حتى مبادرات اقتصادية تنافس بها الحكومة القادمة، وتفرض على الناس أنهم يعملوا comparaison بينك بين انجازاتك انت حتى ولو كانت بسيطة بين انجازات الحكومة هذه. والاطراف على الاقل اللي هي نقولوا احنا في الارتهان اليوم للمشاريع الخارجية، والارتهان لصندوق النقد الدولي، والارتهان للاتحاد الاوروبي، والارتهان للدول الامبرياليه اليوم في الخارج، ان هي كانت المعرقل الاساسي في استكمال المسار الثوري. والشباب اليوم انا عندي ثقة في على الاقل في جزء من الشباب انه مازال مراهن على استكمال المسار الثوري، وانه مراهن على تحقيق اهداف الثورة، ومراهن على الوصول لغايات اليوم ان ترتقي بالمفقرين وبالمهمشين وبالعاطلين والمعطلين على العمل اليوم على الاقل في تونس.